مساء الخير، مساء المحبة، مساء التواصل. حياكم الله الإخوان. فتى المحترم، تحياتي ليك، الله يبارك لكم في صحيحتكم يا ربي. أخ جلالي، الإخوان كاع اللي التحقوا بنا لهذا المباشر، حياكم الله، الله المحيي. أول شيء بعدا كنبغي نقول لكم شكرا على الدعاء ديالكم، فشكرا شكرا. الأخت عواطف، رمضان ليس بطولة في كثرة ختم القرآن بل في ختمة واحدة. نعم، حياك الله أختي الفاضلة، تحياتي لك. سي سعيد، تبارك الله. الأخت المناضلة، حياكم الله، تحياتي لكم، تحياتي لكم جميعا بدون استثناء. رغم الإخوان باقى في الفترة ديال النقاهة، ولكن واحد شوية الجهد نتناقشوا فيه في واحد الموضوع اللي أولا هو مهم، ثانيا كأنا أختكم سميرة بونوار اللي دائما أتقاسم معكم الحارة والحلوة، كتعرفوا عليا الصغيرة والكبيرة. فهذا الوباء كنقول لكم بأنه كاين، يوجد، موجود، وهو سبب الغياب ديالي، لأن تعرضت أنا والأسرة ديالي الصغيرة لهذا الوباء هذا اللي دابا يلاه ظهر لي سريع الانتشار. فالحذر ثم الحذر ثم الحذر. فكنشكركم أول شيء على الدعاء ديالكم، وباقا محتاجة الدعاء ديالكم لنا، للزوج ديالي، أما وليداتي كلهم بخير الحمد لله، الله يطول عمركم. ولكن الفكرة الإخوان والموضوع اليوم، فهاد الوباء راه أزمة عالمية، خصنا نتفهموا هذا الأمر. نقص شوية ربما باش يكون الصوت مستمع لكم، تسمعوني مزيان الإخوان. ففعلا هاد الأزمة عالمية الإخوان، عالمية، وخصنا نتفهموا هذا الأمر، وخصنا نكونوا يعني يد وحدة، وحنا مغاربة تبارك الله، وعندنا أمير المؤمنين اللي كنتمنى، وأنا ندائي اليوم في هذه الساعة لسيدي الله ينصرو. حياك الله سيدي محمد شاكر، الله يطول في عمرك. النداء ديالي لسيدي الله يطول في عمره، لأن اليوم الذكرى السنوية في مثل هاد الأيام المباركة. سيدي الله ينصرو ويطول في عمره، القلب الحنين فتح هذيك البادرة ديال الصندوق اللي كنا ساهمنا فيه وكانت بدات خير. فهو أمير المؤمنين، فهو القلب الكبير، فهو القلب الحنين على شعبه. كنتمناو تفتح هذه البادرة من جديد، لما لا، إن شاء الله، باش كنا، لأن هو واحد باب خير أكيد. الكل غادي يكون شي صندوق تاني ديال الخير لهاد الناس اللي مساكن اللي محتاجين، باش نطوعوا ونعطيو ونحنوا على بعضياتنا. فحاليا أنا كسميرة بونوار وكنعاني حاليا ولا زلت أعاني من هذا الوباء اللي هو يعني واحد الألم شديد الإخوان، واحد وكينتشر في العائله ديالك، وإلا شديتي كتعطي للزوج ديالك لوليداتك لهذا. يعني الإخوان شي حاجه اللي خصكم تشوفوها وتجربوها ومؤلم. فالله يجازيكم بخير، حميو وليداتكم، حميو الوالدين ديالكم، حميو وليداتكم. هذه اول شيء. ثاني شيء الظروف الحاليه، وحنا دابا في فرنسا راكم عرفتوا عندنا ثاني يعني الحجر الشامل، الوليدات راهم في الدار،
ايطاليا هكاك، اسبانيا جو بونس ما عنديش العلم بها، ولكن ايطاليا بحكم عندي العائله لا زلت في التواصل كنعرف شنو واقع. يعني الاخوان عده دول اخرى بحكم العمل الجمعوي كبلجيكا بعدا، يعني فعلا الاخوان راه 6 العشيه 7 العشيه راه كل شيء يعني ازمه عالميه والامر خطير. حاجه وحده، احنا كمغاربه وكمسلمين في هذه الابواب اللي جايه ديال رمضان المبارك كنتمناو هذا الوباء يزول علينا، ولكن في هذا الحجر في هذا اللي سمعت الامور اللي غادي تهمني هي الشعب المغربي كنسمعو كيناقش هذه القضيه ديال 8 العشيه ديال هذا ارزاق الناس. فاحنا كشعب مغربي كشعب تضامن غادي نرجع ندائي اليوم لسيدي الله يطول في عمره والله يخليه لينا القلب الكبير، اللي كنتمناو ليه الصحه وكنتمناو ليه العافيه والله يقويه، وراه هو اللي عندنا في المغرب. هادي باش كنعرفوا راه هو الحنين، هو الحنين فينا من بعد الله سبحانه وتعالى. كنتمنى يدير شي بادره للشعب الدرويش، الانسان اللي ما عندوش مساكن، وتفتح ثاني لما لا هذيك البادره ديال 800 درهم 1000 درهم لما لا 2000 درهم جو سي با. هذيك القضيه اللي كانت نفعوا بها بعض الفئات لما لا، مادام باقي الظروف متأزمه وباقي خاص الانسان يسد وباقي كاين هاد الامور كلها، فمادام الحكومه كتكلف بالامور ديالها وتوصل الامور ديالها ديال يعني الحجر وهذا، وكنتمناو لان هذه بادره انا غنشوفها بيني وبينكم طيبه، لان الا تغلبنا سيدي رضوان عليكم السلام، الا تغلبنا على هذا الوباء فحيت كنتمناو حتى حنا كجاليه العام اللي فات راه ما التحقناش بالوطن ديالنا، راه يعني كزياره رغم انني جيت زائره بعير على عبر الطائره، يعني كنتمناو هذيك الزياره هي ديال المغاربه اللي كيدخلوا بالسيارات عائلات وجايين وشارين وفرحانين ومقدين باش يديروا صله الرحم مع الوطن ديالهم. فلهذا حنا كنقولوا في حاله هذا الوباء تغلبنا عليه باش يرجع ان شاء الله صله المهاجر بالوطن ديالو، ربما فيها خير، ولكن خصنا دائما نكونوا يد وحده ونتمناو باذن الله سبحانه باذن الله سبحان الله، باش خصنا دائما من السلبي نحاولوا نديروا الايجابي ان شاء الله. حنا كمغاربه في هذه الازمه اللي كاينه في هذا الوباء كورونا اللي هو عالمي، باش نحترموا الحجر الصحي ونساعدوا السلطات تقوم بالمهام ديالها، هادشي دائما كيمشي في مصلحه الوطن والمواطن. ولكن بيني وبينكم يعني هاد المصلحه خصنا حتى حنا كيفاش غادي نتعاونوا مع بعضياتنا، كيفاش نعاونوا، كيفاش نصدقوا. ونداء انايا الاول درتو لجلاله الملك، كنتمنى يفتح شي صندوق ثاني اللي باش نتعاونوا فيه جميعا والله يخليه لينا والله يطول في عمره. وكنتمنى حتى من الجاليه المغربيه في حاله ما كان غير ممكن ولا كان هذا الامر، لان حنا ثقتنا في سيدنا، يعني ربما لا كانت الفكره كره هو كيفكر في هذا الشيء الله يطول في عمره ويخليه لينا. انا عير يعني بغيت نتواصل معكم وبغيت هذا وبغيت هذه الرساله، لان مادام حنا ما كيجمعنا الا حب الوطن وحب الشريف ديالنا الله يطول في عمره سيدي مولاي محمد السادس، الله يخليه للشعب ديالو الله يخليه لينا والله يخلينا ليه، فحب متبادل. فكنتمنى ان شاء الله يا رب العالمين نكونوا في بادره خير ان شاء الله. ولما لا المهاجرين ان شاء الله معدود لكم الخير وربط الصله مع الاقارب ديالكم مع الحباب مع يعني دائما نصدقوا نعطيو في الحي الجار، راه اللي غيدير التقاوت ويدير الحلاوي ويدير بزاف دير نص هذيك الكميه وصدق راه حنا في واحد الجائحه اللي خصنا نكونوا اللي غيتقرب الله هو يتقرب بالعطاء وبالخير وبالصدقه. اما رمضان والطبله مزوقه راه ما غتدخلناش للجنه، اللي غيدخلنا للجنه اعمالنا الخير ديالنا الصدقه راه رحمه، راه الصدقه ماشي غدير الخير في هذاك الانسان اللي غادي تعطيه، لا غدير الخير فيك انت، هي اللي غادي تكتب لينا، هي اللي غدا قدام الله غادي تلقاها. حياك الله السي عبد الملك بونوار.
حيا الله الاخ جلال ماهر، كنتمنى لك الشفاء اخي. راه حتى انا والعائله ديالي اصابنا هذا الوباء، والحمد لله بالدعاء ديال الاخوان وبالدعاء ديال الوالدين وبحبنا الله سبحانه وتعالى، ورغم ما كنت في المرض الشديد، ولكن حب الوطن والله العظيم شفاء. التواصل معكم بالكلمة الطيبة. ف حفظكم الله الإخوان. متأثرة شوية، والتواصل معكم تا هو راه فرحني. كنشكر بعدا الزوج ديالي اللي دائما مساندني، السي مصطفى، الله يطول في عمره والله يحفظه. وكنشكركم على الدعاء، لان النهار اللي طلبت منكم الدعاء لي والله العظيم كان في واحد الحاله شويه، ولكن الحمد لله الحمد لله تا هو مرضي وتا هو انسان طيب وكيجري في الخير. فالله يحفظه والله يخليه ليا ولوليداته ويخليه لعائلته الصغيره والكبيره والاصدقاء ديالو. فحياكم الله الاخوان، كنشكركم. فانا بغيت نتقاسم معكم لهذا الوباء، نقول لكم ها هو راه كاين، راه انا اصبت به. اولا باش ديروا الحيطه والحذر، وثاني شيء لما لا دائما نشوفوا دائما الامر اللي غادي يهمنا، ماشي في هذا الوقت لا راه نكونوا نوقفوا ونديروا وقفات. هذا كاين شحال من حاجه ما عجبكمش، كونوا متاكدين بان انا ما عجبانيش، ولكن في الظرفيه الحاليه وفي هذا الوباء كل واحد فينا يلزم الحذر. الاخوان جزاكم الله بالخير. راه عرفتي باش كتحس والخوف على العائله ديالك بالاخص الوليدات، وهذا راه واحد الاحساس خايب بزاف والله العظيم الاخوان. وعاد الانسان في الغربه والله يكون في العون. فلهذا انا بغيت نتواصل معكم وانتم بالخير، رغم قلبي عامر على بوزرزور، ولكن ما بغيتش نجبدهم دابا لان خصهم الجهد القوي. امين امين ام ندى منار، الله يطول في عمرك. بناني الحربي بوعلام بالشفاء العاجل امين، والجميع المرضى والجميع العالم باسره، لان هذا الوباء محدو كاين في العالم هو منتشر. فلهذا نتقواو. الصدقه الاخوان، وندائي لجلاله الملك كنتمناو بارطاجيو هذا اللايف يوصل لسيدي مولاي، لانه هو القلب الطيب. انا عرفتو بان راه خدا الدواء، خدا بزاف الامور، الله يطول عمرك سيدي عبد الملك بونوار. كنتمنى تكون واخا البادره بشي حاجه رمزيه وتحل، ولا بشي بادره ان شاء الله. فانا اؤمن بشيء بان عندنا ملك، فما نطلب من تحت صراحه الله. عندي با في المملكه المغربيه الشريفه، وعندي خويا الكبير اللي هو محمد السادس الله ينصره. فلهذا الله يطول عمره، كنتمنى هو يدير واحد القدر كيف دار هذاك السنه الماضيه. فكل قدر يتوصل به الانسان الكونت ديالو، او بالطريقه ديال الهاتف، بالطريقه اللي مشات هكاك، فهذه احسن شيء اللي غادي يعني تمشي واحد الامر اللي يمشي غادي يمشي زوين، حتى حنا نساهموا فيه، ما عندناش مشكل. فاحنا وراء جلاله الملك الله ينصره الله يخليه لنا. وكنبغي نحيي القوات المسلحه الملكيه على العمل ديالهم، وعلى العمل ديالهم وهما كيشربوا في كويز ديال القهوه، وصيفطوا البندير لحقوا على المرحومه الله يرحمها. نعم اخي الله الوطن الملك، حياكم الله. فاش غادي نقول لكم، هذه هي رسالتي لكم. نتمناو ان شاء الله نتفاهموا ونكونوا يعني يد وحده وراء هذا الوباء، لانه ازمه عالميه الاخوان، اكررها واقولها، ازمه عالميه. راه الدول كلها ساده، كاين الناس اللي باغيين يديروا الشحنه، وناس اللي اعداء الوحده الترابيه كيبغيو يتكلموا ويديروا البلبله ويقولوا لا، والمغرب وحقه وبغى يسد لا. فالازمه عالميه، وهذا المرض كاين الاخوان. وانا تقاسمت معكم حتى الاصابه بهذا الوباء الخبيث. فحياكم الله. كنت نتمنى منكم الخير والصحه والسلامه، وعشركم مبروكه، وحياكم الله الاخوان. صافي هذا هو جهدي، ما بقيتش قادره نهضر لانني باقا متعبه.
كنتمنى منكم. عليكم السلام سي محمد فلاحي، تحياتي ليك والله يحفظك وعواشر مبروك عليك. بويا خيرت بيكم اخوتي الصحراء والحرار، الله يطول عمركم ويحفظكم ويجمع شملنا يا رب العالمين. وغادي نختم بواحد الكلمه اللي ضراني في قلبي وراني درت عليها تدوينات الاخوان. هي حنا يعني نعلم بان اسبانيا كانت مستحمرانا في الصحراء، فرنسا كانت دايره الحمايه، فاليوم ما يخليوش لنا الجزائر اللي اصلا يعني اسمها خدوه وخلقوه يعني تحت كلمة جاء زائر. يعني هذه الكلمة، فهذا الناس والعصابة ديالهم اللي كتحارب المملكة المغربية الشريفة، فكنتمناهم لا حوار معهم، لا مع بوزرزور الصنادلية ولا مع هاد جاء زائر. فكنتمنى من اسبانيا وفرنسا حال الوقت اللي غادي تعترفوا بزمنكم بمغربية الصحراء، لان هذه حقيقة، الوراق عندكم والحقيقة عندكم. اما المملكة المغربية الشريفة فصاحبة سيادة، فاللي طارق شي قرض علينا في الجوار يشدوا. حياكم الله الاخوان، دائما عاشت المملكة المغربية الشريفة تحت شعارنا الخالد الله الوطن الملك، اللي هو شعار واستقرار وافتخار المملكة المغربية الشريفة. والله يبارك في عمر سيدي، والله يخلي لنا ملكنا. وكنتمنى من سيدي كيف قلتها الله يطول عمرك، ونتمنى هذا اللايف يوصل ليك ولا طول ربي في عمرنا. نتمناو نشوفوك، والله يخليك لينا والله يطول في عمرك يا محمد السادس، يا القلب الحنين القلب الطيب. وهذه علاقة الشعب المغربي مع الملك، وعاش الملك. فنحن نفتخر عندنا ملك، عاش الملك حبيب الشعب، والشعب راه حبيبك وكيبغيك ويموت عليك، وهو حب متبادل. الله يخليك لينا والله يطول في عمرك. حياكم الله الإخوان. جاء زائر الأخ عزيز، فحياكم الله. فلا حوار، المملكة والشرفاء يتكلمون مع الأسياد، وكل اللي بغى يبرك مع المغرب في الطبلة يكون سيدي ومولاي. فتحياتي للسي بوريطة، والله يطول عمرك والله يخلي لك داك المقيس ديما ماضي، والله الوطن الملك. حياكم الله الإخوان. والله العظيم ما كرهتش نبقى في التواصل، ولكن أسألكم الدعاء، والله يحفظ سيدنا ويطول في عمره والله يحفظه، والله يجعل هذه البادرة تبدا ببادرة خير إن شاء الله. كنتمناو هذه هي النقطة الإخوة اللي تكلموا فيها كلكم. بغينا إعانة للفقير، بغينا إعانة لهاد الناس اللي غادي يتحبسوا، اللي تعطاه 1000 درهم 2000 درهم، يكون شي حاجة حتى نتغلبوا جميعا على هذا الوباء. وتحياتي لكم. هذا هو الكلام وهذا هو المعقول، ولينا نتحد والصدقة والعطاء. وكلمة أخيرة الإخوة الكرة، اللي قادر يتنازل في هذه الفترة على الكرة يتنازل، نكونوا حنان على بعضياتنا، وهذا الشيء اللي غادي ينفعنا مع الله سبحانه وتعالى، لأن اليوم دنيا وغدا آخرة. أحبكم في الله، والله يطول عمركم، وشكرا لكم الإخوان.